كلكم بخير متتبعين الاعزاء ديالنا. اليوم ان شاء الله فيديو مختلف عن العاده، نخرج شوية من الكوزينه، جبتكم معايا مبروكه. ان شاء الله نشوفوا لقينا لكم شي ميزات غادي نصورهم لكم ان شاء الله. خليكم معنا، الفيديو غادي يكون زوين ومتميز، بقاو معنا. هانتوما كاين هذا المحل شو سميتو؟ سيمو لوكس، راه عنده كلشي 100 درهم. محل زوين فيه داكشي ديال العيالات. ها هو جا en face مع السوق ديال مبروكه، ها سوق مبروكه، الشارع الكبير. ها هو عنده ميزات زوينين الا بغيتو تجيو تشوفوا عنده. يلا خليكم معايا. كاينين هاد المعينات هادو عند هاد الولد هذا، كيف ما كتشوفوا مقابل مع الباب الكبير ديال en face ديال السوق ديال سهم مبروكه. كيف ما كتشوفوا عنده المواعن كلشي 3 دراهم، لا غلا على مسكين. كيف ما كتشوفوا شوف الطبيسلات كدايرين زويونين انيقين، يعني هكا في الحطات حط فيهم هكا زويتنات، زيت اللي كان، عطريه، اي حاجه، زبده، زوينين الصراحه. كاينين ديال البديع وكاينين ديال البلاستيك. بصراحة انا عجبوني. كتشوفوا كاين هادو الشفافين، هادوك ديال الزاج، وهادو حتى هما الزاج، هادوك اللي حداهم ملونين ديال البلاستيك، الزاج حتى هما. كلشي 3 دراهم، الحجم اللي بغيتي، اي حاجة شتيها في هاد الطابله ما كتشوفوا 3 دراهم. يعني عنده بزاف بزاف، فراش الحكاكه، البيباي ديال الزربيه، اي حاجة اللي سولتو عليها. هادو ديال les tartes، شوفوا سطوله اللي بغات دير الصفوف الشباكيه، دابا هذا راه رمضان. سطوله حتى هما 3 دراهم. هادو بالنسبة للوليدات ديال الرسوم.